بقوائم ناسنا الموت، أو بقوائم ناسنا العدين أدور اسمي، أدور عن ضحايانا. خفت وتلمست روحي، خفت وتلمست راسي، صدق مذبوح لو كاتلني المتانة. الله الله. خفت وتلمست روحي، اي خفت وتلمست راسي، صدق مذبوح لو كاتلني المتانة. وليش الهسه ما مدفون؟ أحس بحرورة الدفان، وأحس بجثة بردانة. هاي وجوه من عالقاع، وجهي يشوفني ويندار، ياهو يقول له هذانا، هذانا اللي يدور له حرز مكتوب عن نجمه، هذانا اللي يدور بالاسماء وعثر يم اسمه، هذانا اللي يغني ومن حسب تمثال خاف من الحرام وحللوا دمه، هذانا الغريب اللي لقوا جنسيته مناير ضامة همه. شنو الوداني للعدلين مدري الوادم الموته، وشنو اللي خلاكم تعيشون؟ معقول الرصاص يلوح بس اللي ينسمع صوته؟ الله. ترى بنادم. الله الله عليك ابو حيدر. شنو الوداني للعدلين مدري الوادم الموته، وشنو اللي خلاكم تعيشون؟ معقول الرصاص يلوح بس اللي ينسمع صوته؟ ترى بنادم حرام ينام، ترى بنادم حرام يعيش اذا شاف الجنايز حافية تفوته. سلامتك. الله حبيبي. جميل. الله يعزك. روعه.